سلام البنات، مرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo et une nouvelle recette. كيما راكم تشوفوا هنا، اليوم ان شاء الله حنشارك معكم طريقه جديدة نطيبوا بها البسباس، يعني على شكل دولمه. راح يجي بزاف بنين، وصفه بزاف سهلة، كما سبق وقلت لكم بنينه وخفيفة بالبزاف. ننصحكم تحتفظوا بها للشهر الكريم ان شاء الله. نروحوا للمقادير اللي حنسحقها للنهار تاع اليوم. كما راكم تشوفوا، bien sûr يعني l'ingrédient principal اللي نسحقوه هو البسباس. انا خديت حبيبات تاع البسباس تاوعي، نقيتهم très très bien وقسمتهم en deux هكذا كيما راكم تشوفوا. نقطعوهم هكذا بالعرض en deux ونسيو كيفاش نفرغوهم في الوسط، نحولهم هذاك القلب، يعني de façon وين نخلو بلاصة وين نحطو la viande hachée تاعنا. voilà، هنا خليت حبيبه ما نقيتهاش باش نوري لكم كيفاش نقيها. شوفوا هنا، هاي لك النص حبه تاع البسباس، القلب ديالها هاوليك. انا القاعدة هذيك ما نحيهاش parce que لو كان حنحيوها راح يتزربعوا كاع هذوك الطبقات هذوك تاع البسباس. راكم على بالكم هو يطيب تمتم وتمتم، يعني يفسخ كما نقولوا، وماذا بينا نحافظوا على الشكل ديالو. alors واش نديرو؟ ناخذ quelques millimètres برك فوق هذيك القاعدة ونجو نقطعو هكذا بالموس كيما راهم مبين في la vidéo. voilà، نحيت هذاك القلب. شوفوا هنا حافظت على هذيك القاعده، قلت لكم باش ما يتحلوليش كاع هذوك الطبقات يعني ولا هذوك الورقات تاع البسباس. واذا شفتوا الحفرة هذيك يعني ما كانتش vraiment يعني غامقه ولا يعني باش نديرو فيها la viande hachée، نزيدو تاني هكذا بالموس نحفروها حتى نتحصلوا على واش رانا حابين. voilà، انا هادو bien sûr مانيش حنرميهم، نحتفظ بهم، نقطعهم صغار نديرهم في الشلاضه ولا نقدروا نديرو بهم une soupe اذا كنا حنديرو le lendemain une soupe، تجي بزاف بنينه. هذا بالنسبة للبسباس. واش حنحتاج معاه ثاني؟ عندي هنا حبيبه لاباس بها، يعني حبيبه شوية كبيرة تاع البصل، كنت رحيتها في ال mini hachoir مع المعدنوس. عندي هنا 500 غرام تاع la viande hachée، حبيبه تاع ولاد الدجاج، وهنا عندي un petit morceau تاع الغنمي. انا هنا المريقه ديالي قلت نطيبها بهاد le morceau parce que كان متوفر، sinon اذا ما كانش متوفر نقدروا نديرو un morceau تاع الدجاج، sinon نستغناو كاع على اللحوم، يعني ماشي obligatoire في هاد الوصفة. وعندي كمية تاع الحميصه، الحميصه تاعي راهي طيبة نص طياب. bien sûr كيما تعرفوا الغنمي والبسباس في زوج ما يشدوش طياب، alors de préférence تكون طيبة complètement ولا تكون نص طياب الحميصه. والتوابل واش حنسحقو؟ عندي ملح، فلفل ابيض ولا كان متوفر، sinon ديرو فلفل كحل، وعندي شوية تاع القرفه، de préférence ديرو قرفه عود، انا ما كانتش متوفرة درت قرفه en poudre. و bien sûr حنحتاج كمية صغيرة تاع السمن اللي حنديرو في المرقه ديالي ونديرو في la farce تاع la viande hachée. نروحو كيف كيف نشوفو طريقه التحضير. bien sûr حنسبق نطيب le morceau تاع اللحم ديالي، من بعد كي يوجد لي باش نروحو نحضرو نفرسيو يعني البسباس. voilà، هنا خديت طنجره درت فيها شوية تاع الزيت، هنا درت 3 مغارف تاع شا تاع الزيت. voilà، حنزيد معاها مغرفه صغيرة تاع السمن. انا هنا ما درتش مغرفه تاع شا تاع السمن parce que حندير الغنمي، كما على بالكم يطلق ليدام. sinon نتوما اذا كنتو حنطيبوها بلا الدجاج ولا بلا الغنمي ديروا une cuillère à soupe تاع السمن، حيعطيها ذوق بزاف بنين. كما تعرفوا les sauces blanches يجوا بزاف بنان بالسمن. هنا après ما قليت اللحم ديالي نجي نحط عليه كمية من هذاك البصل اللي رحيتو مع المعدنوس. voilà، هنا ما ننساوش نحتفظوا بكمية صغيرة نديروها في la farce. نجي نقلي هنا هذاك البصل مع اللحم، يعني طريقة سهلة وطريقة اللي تعودنا عليها اللي مولفين نديرو بها sauce blanche، يعني بدون اي اضافات، مرقة بيضاء عادية. هنا وشنو نخلي هذاك اللحم ديالي مع البصل اللي يتقلاو مليح، نخليهم هكذا un moment ونجي نفاقدهم. après ما داب لي هذاك البصل نجي هنا نضيف الحميصه. قلت لكم الحميصه ديالي مطيبتها نص طياب، يعني نحب نكمل لها طيابها مع واش نطيب، يعني باش تاخذ le goût تاع الحاجة اللي طيبتها. sinon نتوما اذا كانت عندكم طيبة ضيفوها في الاخير، واذا كانت ماشي طيبة كامل يعني de préférence ما ديروهاش parce que ماهيش حطيب لكم. قلت لكم الغنمي يطيب فيه والبسباس كيف كيف. Alors ماهيش حطيب لكم الحميصه. انا ضفت القرفه والفلفل الابيض والملح ديالي هكذا، ونروحو نمرقو. Bien sûr التمراق toujours يكون بالماء سخون. وشنو هنا نسيو نمرقو مليح، يعني باش ما نقعدوش غير نعاودو المرقه بيطا. اذا قعدنا غير نعاودو لها في التمرق نزيدو لها رايحة تسماط. Alors نديرو حساب la viande هذيك باش طيب، au même temps تقعدنا شوية مريقه نطيبو فيها البسباس. Voilà، يعني طريقه سهلة وخفيفة. هنا نغطي على اللحم ديالي ونخليه يطيب في غردو. D'un autre côté نروح نجيب هكذا un récipient باش نحضر la farce ديالي كيما مولفين نديرو، يعني في n'importe quelle دولمه. ناخذ هذيك la viande hachée، ندير لها شوية هذيك تاع البصل مع المعدنوس، هذاك البصل حيبن لي مليح la viande hachée تاعي. Voilà، هنا المعدنوس كنت رحيته مع البصل، alors كاين وين ما ترحاليش مليح، sinon تحبوا تقطعوه صغير y a pas de problème. وزدت معاه هكذا مغرفه صغيرة تاع قهوة تاع السمن، تحبوا ديروا هكا مغرفه صغيرة تاع السمن، تحبوا ديروا شوية تاع الزيت، l'essentiel ديروا له شوية تاع ليدام. ونجي زدت عليه حبيبه ولاد الدجاج، ونروحو نضيفو bien sûr نفس التوابل اللي استعملناهم في la sauce ديالنا، يعني فلفل ابيض، قرفه والملح. Voilà، انا هنا جبت شوية تاع la chapelure، انا زدت له هنا l'équivalent تاع مغرفه تاع عشا تاع la chapelure. نتوما تحبوا ديروها هي، تحبوا ديروا شوية تاع الروز، يعني كل واحد واش يحب. انا صراحة ما نحبش ندير الروز، نحب ندير هكا شوية تاع la chapelure ونروح نلم la farce ديالي. هنا la farce ديالنا ما لازمش نلموها هكذا تمتم ونخلوها، لازم نعجنوها très très bien كما راكم تشوفوا، نعجنوها مليح بهذه الطريقة. كاين بزاف تقول لك la viande hachée كي ندير des boulettes ولا في المتوم ولا هكذا، ما في الظلمة تقول لك نحسها تشققت لي، وغير نديرها في المرقه تتشقق ولا تجي شغل محببة ما تجيش lisse. علاش؟ Parce que ما نكونوش عجناها مليح. La viande hachée لازم كي نكونوا حنديروها متوم ولا نديروها في الظلمة، حاجة الاولى لازم كي نشروها ال boucher تاعنا نقولوا له يرحيها لنا deux fois باش تكون يعني مرحيه مليح. وكي نحضروا la farce لازم نعجنوها très très bien بيدينا. وهنا جبت البسباس ديالي باش نعمرو، bien sûr نعمرو بطريقة هذه سهلة كيما مورفين نديرو، يعني جميع النوع تاع الدولمه. هكذا نجو نعمرو هذاك الفراغ اللي في الوسط، وشنو نعمروه مليح وما نخلوش الزايد، ونضغطو هكا نضغطو مليح بصبعتينا. كاين تاني ملاحظة، كاين كي يديروا دولمه قرنون ولا هكذا دولمه بسباس، تقول لك la viande hachée تاعي غير نحط الخضرة تاعي داخل المرقه، la viande hachée تتسيبارا على القرنون ولا على البسباس، يعني على الخضرة اللي درناها، نلقاو هكذاك la viande hachée وحدها والخضره وحدها. هذا كاع parce que نكونوا ما زيرناهاش مليح. كاين تقول لك حكمي blanc d'œuf ومسحي به من الفوق، انا نقول لكم يعني صراحة مانيش مجربه تاع ال blanc d'œuf، انا هكذا باك نزير مليح بصبعتيه كيما راكم تشوفوا. حاولوا كيفاش تدخلوه مليح لداخل، هاد الشيء راح يكفي، يعني ماشي تحطوه برك هكذا من الفوق وتزربوا ومن بعد تلقاو الخضرة تاعكم فارغة، la viande من جهة والخضره من جهة، والمنظر تاعها مش راح يكون شباب. هنا حنزيد معكم الحبيبة الاخيرة. Voilà، سيو عمروها مليح، نحولها الزايد وتضغطوا عليها مليح بيدكم هكذا باذن الله ماش يعني مش حين يتفرقوا في المرقه. هكذا نكون كملت الكمية تاع البسباس عمرتها. هذيك البقية تاع la viande hachée من بعد حنديرها des boulettes نزيدهم في la sauce ديالي كما راكم تشوفوا. نروح هنا نفاقد la viande نشوفها اذا دخلها طياب. هنا صراحة ما خداليش وقت طويل للطياب، كما تعرفوا الغنم يطيب تمتم. هنا كان ندخل طياب، alors هذيك هي le temps يكمل مع البسباس يكون طابلي complètement. نجيبو هنا الحبيبات هادوك نستفوهم هكذا. نتوما اذا كان عندكم طاجين ويكون كبير وشباب تقدروا طيبوا هاد le plat هذا في طاجين، يجي المنظر تاعو بزاف شباب، وتحطوه يعني directement هكذاك في طاولة التقديم. كما تعرفوا البسباس تمتم يتحرحر، alors لو كان نصيبو نطيبو هكذاك في الطاجين ونحطوه ماش حنمسوه بزاف ومش حيتحرحر معانا، يعني هذه تدبيره فقط. هكذا نكمل كاع الكمية اللي عندي. voilà نسيي كيفاش نستفو مليح. كما قلت لكم مانيش حنعاود نمسو باش ما نخسرلوش الشكل ديالو، نخليه يطيب في غردو. كما على بالكم ماهوش حياخد وقت كبير ويكون وجد معانا. voilà هاوليك انا هنا البسباس ديالي كان طاب، قدمته على هاد الشكل، درتو في تبسي هكذا، حطيت هذيك la viande في الوسط، درت له شوية تاع الحميصه، القارص، شوية تاع المعدنوس. صراحة جا بزاف بنين، وكما سبق وقلت لكم الوصفة هذه بزاف خفيفة وتوالم بزاف شهر رمضان، احتفظوا بها وجربوها، واذا عجبتكم bien sûr ما تنساوش تخلوا لي رايكم في les commentaires وتبارطاجيوها مع احبابكم. وهكذا نقول لكم راني لحقت la fin تاع la vidéo تاعي، ونتلاقاو في une prochaine vidéo، une prochaine recette باذن الله. سلام.